رفقت لهم، ماشي غير السفاره، وزارة الخارجية في الرباط، انا رفقت لهم الصور وعندهم كل شيء، عندهم الحالة المدنية ديال الدراري المغربيه، عندهم الحالة ديال، عندهم وراقيهم، عندهم جنسيتهم وراقيه. هذا هما. انا ما عندي حتى شي مشكله، لا مشيت مع شي فاصل هنا، ما مشيت، ما عندي شي مشكلة امنيه، ما عندي حتى شي حاجه، لا انا ولا ولادي ولا راجلي، غير واحد السيدة ليها هنا 25 عام، 25 عام ليا، 15 عام ما شفتش الوالدة ديالي. والله يرحم لكم الوالدين، شوفوا من حالي، شوفوا من حال هاد الوليدات. انا تنطلب الجهات المعنيه، سيدنا الملك محمد السادس الله يحفظه وينصره ويخلي ليه مولاي الحسن ويحفظوا ليه ويحفظ بلادنا المغرب اللي ما تتخلاش على ولادها، وحنا ولادها، وحنا الحمد لله ما درنا حتى شي غلط. يعني الحاجة الوحيده، انا كما قلت لكم انا مراة مجوجه، عندي وليداتي، ليا 25 عام، ما عندي حتى شي مشكل. المشكلة الوحيدة اللي انا اللي هنا اني انا بقيت في الحرب لاني ما كنتش قاده كيفاش نخرج، وربي شهيد على كل كلمة تنقولها.